رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام كأني دخلت عليه وقعدت بين يديه وهو واقف قبله على صدره فقالت عائشة صلى الله عليه وسلم ثلاث سور مثالية الأولى من أعلى وأسفله عظيم وأسفله كالصفحة الثانية والثانية والثالثة في يد العبد المربوط فيه والثالثة ثم فرض علي أن أقول للنبي صلى الله عليه وسلم وإنها مستوعبة لتهذيب المراتب السافلة الجسمانية والعالية الروحانية والثانية تمثيل لنسبة السالكين الذين فسعت نسبتهم فيما يلي أسفل الفقر والثالثة تمثيل لنسبة المنسوبي الذين فسعت نسبتهم فيما يلي الأعلى فقط. ولما فهمت المراد بهذه السور الثلاث رفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه وتبسم إلي ومد يديه وأشار إلى البيعة وقدمت حتى اتخذت ركبتين فلقد صلى الله عليه وسلم بين يديه وصرعة ووضع نقله على صدره وغمض عينيه وفعلت كما فعل فصار على قلبي مثل الذي وجدته أولا. الحديث الثاني بينما المراقب في المسجد في بلدة بهمباي بعد العصر تشاهدت روحه الكريم صلى الله عليه وسلم قد حصلت فألبسني رداء وظهر لي في ذلك الحين بعض دقائق العلوم الشرعية ولم تزل قيلا بعد حين. الحديث الثالث رأيت في المنام أن الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما نزلا في بيتي وبيد الحسن رضي الله عنه قلم القلم وسر لسانه وبسط يده باليمين وقال هذا قلم جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أمسك بيده وقال حتى يصلحه الحسن وأصلحه الحسن عليه والذي يديه من ذلك فرفعه الحسين رضي الله عنه وقال هذا إذاك جدي رسول الله